بسم الله الرحمن الرحيم، ورجعت لكم فيديو جديد. اسفه جدا لو اخرت عليكم الفيديو ده، بس حقيقي يعني كان غصب عني، والله ربنا يعلم. يعني النهارده بقى في الفيديو ده انا هقول لكم حركه كده تركيه هنحول منها الورد التوليب السيليكون الرفيعه الصغيره خالص دي اللي ما بتعملش منظر للمنظر التاني ده. يعني الاتنين دول نفس الورده مع تحولات خفيفه كده. وباذن الله الفتره الجايه عايزين نقول لكم كده إيه نعمل مع بعض كده المروحة دي. ده شكل المروحة اللي أنا نفذتها فعلا، وشكل تاني برضه هنفذها وبإذن الله هنزلها لكم قريب يا رب. يا مسهل دعواتكم أنزلها، عشان كل ما أقول هنزل حاجة مش عارفة إيه اللي بيحصل، لعنة ولا إيه بتخلينا منعرفش نشتغل خالص. يعني وعداكم إن أنا هنزل بوكيه ده بقالي فترة، غصب عني والله ربنا يعلم، غصب عني غصب عني غصب عني غصب عني، مش عارفة في إيه، مش عارفه منتجه. اول مره يحصل معايا كده، كل ده عشان قلت لكم ان انا هنزله. يعني يا ريتني ما قلت ونزلته مره واحده وخلاص. مش عارفه في ايه والله العظيم، سامحوني لو انا متاخر عليكم في اي حاجه، والله فعلا حرفيا بيبقى غصب عني. طيب البوكيه بقى اللي احنا هنعمله ده، اللي هو الورد التوليب اللي هنعمله في الفيديو ده، هنحوله من الورد الصغير للورد الكبير. انت ليه بتعملين كده يا مي، او بتفرهدي نفسك ليه؟ هنستخدمه في البوكيه زي اللي فات ده كده. بصوا شكله عامل ازاي. يعني دي الباقة، ده كده عدد الباقة اللي هي اللي بمبلغ وقدره اصلا. دلوقتي هتلاقيها في برنج 130 جنيه ولا حاجة. وطبعا انا بقول فرنج لان طبعا كل واحد حسب المكان اللي هتشتري منه، وحسب كمان السعر الوقت ما انتوا بتشوفوا الفيديو. تمام، خلينا واضحين. فانا هحتاج 2 باقة من التوليب. ده توليب سيليكون، سيليكون مش اللي هو القماش. خلي بالكم القماش بيبقى اكبر في الحجم، ومش هيبقى حلو خالص في الاسترسات والشكل والحاجات اللي فيها اللولي والكريستال والبوكيهات دي كلها. تمام، يبقى احنا هنستخدم التوليب كده. دول باقتين، بصوا حجمهم عامل ازاي، رغم ان انا مستخدمه باقتين الا ان هو حجمهم صغير. طيب في بقى ورد توليب تاني، حجم الوردية مفتوحة وكبيرة شوية، واسعة اصلا، هي جاهزة واسعة وكبيرة، بس سعرها ضعفين ونص من الوردية دي. انتوا متخيلين؟ يعني بتتباع بالوردة الواحدة تقريبا، الوردة الواحدة تقريبا مرنج 35 جنيه. انتوا متخيلين؟ شوفوا بقى انتوا احسبوا الوردية تبقى بكام. جات لي الفكرة لما لقيت الورد مفتح كده وان هو عايز يتلزق، قلت لا، طب ما احنا ممكن نوسع بينهم. ازاي يا مي؟ بالشمع عادي جدا. ولما باجي بلزق التوليب ما بخلوش مقفول، لا، بوسع بينهم، بوسع فيديني الوردة مفتحة اكتر. لو فاكرين من فترة كبيرة كده كنت حاولت معاكم الورد الفل من وردية صغيرة الفل الوردة كبيرة، بس من فترة كبيرة قوي. اللي متابعني زمان اكيد هيعرف. يعني بصوا الحركة، انا حاولت ازوم على قد ما اقدر عشان تبان. بدخل ايدي من جوه الوردة بالراحة وبحط نقطة شمع وبلزقها. بصوا اتحولت ازاي من انها تكون ضيقة، حتى لو هي مقفولة وضيقة انا فتحتها عادي. بفتحها بايدي وبعدين بوسع بقى بين الوردة كده عشان تبقى واسعة. على الرغم من وسع دي، لا التانية بتبقى اوسع او اكبر في الحجم، بس برضو هي سيليكون. تمام. فاحنا في الفيديو ده كده ان احنا خدنا تركاية كده مختلفة، انا عاملاها في فيديو لوحدها عشان الفيديو التاني بتاع البوكيه توليب اللي هو فيه الكذا نوع من الورد واللولي سوري، لا ما كانش فيه لولي، كان فيه كريستال والاستراس والحاجات دي كلها. كان زحمة قوي، فانا حبيت ان انا بص، ولازم اقولها بتفاصيلها بصراحة. عايزة فيديو لوحدها ولا لا؟ شوفوا الفرق الحجمين، وفرنا مع بعض فلوس قد ايه. وفرنا تقريبا ضعف تمن البوكيه، لا اكتر من الضعف، لان هي سعرها عالي قوي، 3 اضعاف. سايبه طول اليوم ومش عايزه اسجل عشان صوت الناس في الشارع. لا، ازاي يا مي تسجلي؟ ازاي تعملي حاجه في حياتك؟ الكلاب، انا قاعده لك تحت البلكونه. فسامحوني بقى، يعني عادي، اعمل نفسكم مش واخدين بالكم. المهم المعلومه توصل والفكره تكون وصلتكم. تمام كده، انا قلت السعر وقلت الطريقه وقلت هنستخدمها في ايه. احنا ممكن طبعا ده نستخدمه في اللي هو الفيديو، اللي هو طبعا الفيديو لو انتم مش شفتوش روحوا شوفوه. الفيديو بتاع الورد التوليب ده مع الورد الكلا و كان لولي ولا كريستال؟ كان كريستال، وكان الاسترس الالماس. تمام. غير كده كمان احنا ممكن نستخدمه زي في اول الفيديو كده لما عملنا فيه استرسات وحطينا فيه الالماس، وممكن ان احنا نغلفه كايه اصلا هو كده بوكيه لوحده. طبعا اصلا في الاول خالص التوليب ده بيستخدم بوكيه لوحده. تمام،
غير بقى حوار الترندات الايام دي، بقينا نحط عليها استراس وبقينا نحط فيه لولي وكريستال والحاجات دي، لكن هو الاول كان بنستخدمه بوكيه لوحده. تمام. التفاصيل بقى اللي جايه كلها يا ريت تشوفوها في الفيديو التاني، هتلاقوه في صندوق الوصف لو انتوا اول مره، او لو انتوا شفتوا ده الاول. فلكن لو شفتوا التاني وجاي من الفيديو التاني فاحييكم يعني. ده الاسترسات اللي هنستخدمها في البوكيه، بس عشان برضو اللي ما شافوش يروحوا يشوفوا برضو بالتفاصيل. دي 3 انواع من الاسترسات اللي انا استخدمتها في الفيديو، ضفتها على التوليب. ونبتدي ممكن نستخدم نوع واحد لو انتوا عايزين، بس انا حبيت ان انا استخدم ال3. ليه ال3؟ عشان يبقى فيه اختلاف في كده، كل حاجه ليها لمسه، كل حاجه ليها شكل جمالي. فانا استخدمت 3، حطيتهم في اي علب بلاستيك من عندي وبدات ان انا استخدمهم وبلزقهم عادي باي صمغ. في يقال ان في ناس بتقول الزقوا على بالشمع، غلط بجد. انا شفت كومنتات لناس على الفيسبوك بتقول ان هو اعملوه بشمع. شمع ازاي يا جماعه؟ شمع ازاي يعني؟ بجد ازاي؟ متخيلين الشمع مش هيفك مثلا من على السيليكون؟ هيبقى صعب جدا، ده غير ان هو هيبقى صعب لا سيبوكم من تكلفه الشمع، هيبقى تقيل قوي وهيعمل طبقه، هيعمل زي طبقه كده. مهما سيحتي الشمع مش هيديكي الاحساس ان هو انك بتعملي حاجه خفيفه، لا هيدي تقل كده شمع. تمام. فانت عشان تغلفي الورديه كلها بالشمع هيبقى شكلها صعب خالص بجد يا جماعه، ما تعملوش كده. لو عايزين تجربوا في واحده جربوا، لكن ما تبوظوش الدنيا. انا بصراحه استخدمت ده، شفاف وما بياخدش وقت ان هو ينشف. تمام. سهل جدا في استعماله زي ما انتم شايفين كده، ليه بوز كده مدبب زي ابره وبستخدمها، يعني سهل اهو. قدرت ان انا اغلفها وهي مش باينه، حتى مش باين ان انا شغاله بيها. هي ريحتها فيها ريحه كله شويه، بس هو حلو جدا وبيلزق. الناس اللي بتقولك بيقع، هو انتوا بتعملوا فيه ايه عشان تخلوه يقع؟ لا بصوا يا جماعه، الزقوا. لو انتوا حابين تدوسوا، تدخلوا مثلا ايديكم من الورده وتدوسوا دوسه خفيفه على استراس عشان يبقى متماسك اكتر، مفيش مشكله. لكن مهما وقع، انت حاطه استراسات كتيره جدا، هيقع ايه مثلا؟ ده لو وقع حاجات خفيفه. لكن طول ما انت يعني بتوزعي الاستراس صح، اعتقد لا، ده اسلم حل تستخدميه. الامير اللي هو التاني اللي كنت بستخدمه في صواني الشبكه، ما جربتوش عشان اقول لكم يعني بصراحه، بس انا خفت برضو ان هو يعلم، هيدي النشوفيه كده للورد. لكن ده احلى حاجه فيه ان هو ضد، يعني هو المفروض ان هو ضد الميه، فهو بيتحرك معاكي مرن كده، مرن في الورده، فمش باين قوي ان تحس ان هي ورديه طبيعيه. انا في الفيديو بتاع البوكيه مغطيه ايدي البوكيه، بس فكره ان هو السيليكون فالفرع الاخضر ده لما بيبان هيبقى رائع. فانتوا ممكن تحطوا شريطه ستان في البوكيه وخلاص، انتوا كده عملتوا بوكيه. انتوا متخيلين الفيديو اللي جاي اللي انا عملها لكم ده، اللي هو اللي انتوا هتشوفوه او انتوا شفتوه فعلا، هيقول لكم اكتر من 4 طرق بوكيهات. يعني ايه مي 4 طرق بوكيهات؟ يعني مش فاهماكي. يعني لو انتي اول مره تستعملي الايه الكريستال، فانتي هتعرفي تعملي كريستال، ممكن تعملي منه بوكيه لوحدك. الورد التوليب تعملي منه بوكيه لوحده. الورد الكالا ده اللي هو الوردة المفتحة اللي في ناس قالت لي ده القطة، مش عارفة والله، فده بوكيه لوحده. تمام. الاستراس ممكن كمان تشيلي من غير الاستراس. انتوا متخيلين الافكار؟ ممكن تحطوا الماظ، ممكن تشيلوا الالماظ، في افكار كتيرة جدا، بس كنت حابة ان انا اتكلم فيها في الفيديو ده اكتر من الفيديو الجاي، هيبقى موضوع دسم اكتر. ولو في حاجة برضه هقولها لكم في الفيديو الجاي، او لو الفيديو وراه على طول. انا هحاول انزل الفيديوهين دول مع بعض بالظبط علشان اللخبطه. انتوا بصوا شكله بجد رائع، بجد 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 حرفيا انا فخوره بنفسي ان انا عملت البوكيه ده. ده بقى اللي انا بتكلم فيه، ان هو كده بقى بوكيه، ده كده بوكيه عروسه لوحده. تمام. غير بقى ان احنا ممكن الكلر ده نستخدمه لوحده برضو، وممكن نحط طبعا فيه اللي هو اللولي الكريستال لوحده كده. فانتوا لو شفتوا الفيديوهين دول وعرفتوا كل المعلومات اللي فيهم، انتوا تعملوا كل الافكار الجديده بتاعه البوكيهات. تمام. ادعوا لي بقى دعوه حلوه، ما تنسوش اللايك، ولو اول مره تشوفوني اعملوا لي متابعه. وبشكركم لو انتوا بتشوفوا الفيديو لحد دلوقتي.